السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عماد. سوف نرى مع بعض هذا الفيديو الذي يعرفنا على منافع الزنجبيل للطير. الزنجبيل نقدمه لطيورنا أثناء فترة التحذير التزاوج، لأن الزنجبيل قوي جدا في تحذير الطيور. والزنجبيل كذلك نقدمه لأنه مطهر لأمعاء الطير، وكذلك مضاد لنزلات البرد وضربات الهواء التي ممكن أن تصيب طيورنا، وكذلك هو مطهر لحنجرة الطائر من الجراثيم وكذلك من الأمراض. وسوف نرى كيفية تقديم الزنجبيل للطائر. أمامنا هذا الزنجبيل البودرة، وكذلك ممكن أن نجد زنجبيل يعني قطعة خشب هكذا، عفوا على الكلمة، كلمة قطعة خشب لأنه ليس بخشب وإنما عود. وكذلك يجب علينا إحضار قارورة بها حوالي 1.5 لتر من الماء، وبعد أن نقوم بإخراج المشربية العادية من قفص الطائر وكي نضعه يعطش حوالي 4 ساعات كاملة، نأخذ ملعقة صغيرة من الزنجبيل ونضعها داخل القارورة التي بها الماء، ونبقي الزنجبيل مع الماء حوالي 4 ساعات كاملة حتى يمتزج الزنجبيل مع الماء. وبعد ذلك نأخذ المشربية ونضع بها كمية من ماء الزنجبيل ونقدمه للطائر، ونبقي هذه المشربية مع ماء الزنجبيل حوالي 8 ساعات تكفي. وبعد ذلك نخرج هذه الكمية ما تبقى من الماء مع الزنجبيل ونقدم لطيرنا الماء العادي المقدم له. وممكن كذلك أن نأخذ قطعة صغيرة من الزنجبيل هكذا ونضعها داخل المشربية، وسوف يأخذ منها حاجته الطائر، وسوف تكون طيورنا في صحة جيدة من جراء استعمال بعض العلاجات الطبيعية. وهذا هو موضوعنا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.